لك يوم يا ظالم، لك يوم يا طاغية، لك يوم يا متجبر. كلنا أميطو، كلنا أميطو، كل التضامن مع أميطو. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته محبي ومتابعي قناة العولة الفاسية تيفي، أهلا وسهلا بكم جميعا بدون استثناء. نتمنى من الله تكونوا على خير وبخير وفي أحسن الأحوال وفي أحسن الظروف إن شاء الله. متابعينا الاوفياء، اللي شاف هذا الفيديو اعطينا ال maximum ديال اللايكات. خوتي خواتاتي اعطيونا اللايكات فضلا وليس امرا. هذا الشيء اللي وقع لميطو صراحة ما يبغيه حتى شي واحد. ميطو اللي تحقرات متابعينا الاوفياء اكيد، وهنا غادي تسمعوا اميطو اكيد وشنو اوقع لها عند الدرك الملكي. متابعينا الاوفياء اكيد، ما ضاع حق وراءه طالب، ما ضاع حق وراءه طالب، والظلم ظلمات يوم القيامة. كنتمنى متابعينا الاوفياء انكم تشجعونا باللايكات وال partage والكومونتيرات. متابعينا الاوفياء، كتعرفوا انا قناة العوله الفاسيه كتعرض المزيد من السينيالات والبلاغات الكاذبة، فكنتمنى انكم تدعمونا باللايكات وبزاف ديال الكومونتيرات، واللي ما مشارك في القناة يشترك. متابعينا الاوفياء، اميطو مشات عند الدرك الملكي، مشات عند الدرك الملكي وادت الواجب ديالها كما ينبغي، وخرجت وخلات صحاب القضية تما، والقضية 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 ما ادراك ما القضية. اميطو خرجت وخلاتهم تما من بعد ما كانت المواجهة، من بعد ما كانت المواجهة. متابعينا الاوفياء، اميطو كتخرج وخلاتهم تما كيقرصوا فيهم وتيوريهم شغل الحقاره اللي تيحقروا على الناس الشرفاء. متابعينا الاوفياء، اكيد كلنا ميطو، واكيد ستنتصر ميطو باذن الله تعالى بالحق ولا شيء غير الحق. ان ميطو تعرضت لبزاف ديال الحوايج، يعني خبات من هاد الناس هادو، من تشهير ومن ضرب في الاعراض ومن يعني العصابة التي تنشط في عالم السوشيال ميديا. اكيد سنكون معها في اي وقت وفي اي حين ان شاء الله. متابعينا الاوفياء، ما بقى لنا غير نسمعوا الاتصال ديال ميطو اللي اتصلت بيا بعد خروجها مع عند الدرك الملكي، واشنو قالت وشنو دارت عند الدرك الملكي وشنو وقع عند الدرك الملكي. تحية للمؤسسه الدركيه، تحية كبيرة للامن الوطني وللقضاء المغربي. فاهلا وسهلا بكم ومرحبا بكم، وسمعوا لي ميطو اشنو غادي تقول. السلام عليكم ولدي العلا، تحية لك وتحية للناس ديالك، تحية لك الكبيرة. حنا دابا عاد اللي خرجنا من الدرك الملكي، تحية ليهم والله ينصر سيدنا والله يخلي لنا السلطة ديالنا. اللي حنا على داك السيدي اللي هو تسرب منين خرج ومنين وداروا الاجراءات ديالهم، الله ينصر سيدنا والله يخلي لنا سيدنا. والمهم حنا راه خرجنا، والبارح كانوا في مكناس، مشاو الدرك الملكي حتى المكناس، مشاو حتى للبلاصه، مشاو حتى للاستوديو، مشاو حتى للبلاصه فاش كنا جالسين، حتى القهوة فاش كنا جالسين، وكلشي بالكاميرات وكلشي، وكل واحد غادي ياخذ الجزاء ديالو، اما انا اما هو، والله ينصر سيدنا. عقاش بنادم الا بغى يكذب على التليفون د ولدي اللي دا على كلشي الحمد لله. وكان مول laboratoire اللي هو قال له التليفون راه مديتو ليه هو، وهو تخلع ما فراسوش بلي راه مشاو الدرك الملكي البارح لتمايا سميتو ديال الوكيل. الله ينصر سيدنا والله يخلي لنا سيدنا، وهذا الشيء اللي كاين، وعيش الملك. السلام عليكم ولدي العلا، تحية لك وتحية للناس ديالك، تحية لك الكبيرة. حنا دابا عاد اللي خرجنا من الدرك الملكي، تحية ليهم والله ينصر سيدنا والله يخلي لنا السلطة ديالنا. اللي حنا على داك السيدي اللي هو تسرب منين خرج ومنين وداروا الاجراءات ديالهم، الله ينصر سيدنا والله يخلي لنا سيدنا. والمهم حنا راه خرجنا، والبارح كانوا في مكناس، مشاو الدرك الملكي حتى المكناس، مشاو حتى للبلاصه، مشاو حتى للاستوديو، مشاو حتى للبلاصه فاش كنا جالسين، حتى القهوة فاش كنا جالسين، وكلشي بالكاميرات وكلشي، وكل واحد غادي ياخذ الجزاء ديالو، اما انا اما هو، والله ينصر سيدنا. عقاش بنادم الا بغى يكذب على التليفون د ولدي اللي دا على كلشي الحمد لله. وكان مول laboratoire اللي هو قال له التليفون راه مديتو ليه هو، وهو تخلع ما فراسوش بلي راه مشاو الدرك الملكي البارح لتمايا سميتو ديال الوكيل. الله ينصر سيدنا والله يخلي لنا سيدنا، وهذا الشيء اللي كاين، وعيش الملك. هادشي اللي كاين. وعاش الملك على فم امي يطو، على لسان امي يطو، بامر من وكيل جلاله الملك انتقل رجال الدرك الى المقهى اللي فيها يعني كانوا جالسين كاملين، وان الاشخاص اللي خداو التليفون ديال ولد ميطو وحولوا الاوديوات او الفيديوهات اللي في داك الشيء وهذا لتليفوناتهم ومشاو للسيبر وكذا. هادشي كله تم فيه بحث متابعينا الاوفياء، واستمعوا لميطو كيف ما سمعتوا دابا ان الناس اللي حفر شي حفره ما يغرقهاش راه غادي يطيح فيها اكيد، لانه تفاجئوا بان رجال الدرك انتقلوا الى عين المكان، ومول السيبير قال غير الحق وقال شنو كاين كيف ما سمعتوا على لسان ميطو. هادشي اللي كاين ما جبتوش من راسي، ميطو هي اللي قالت هادشي. اذا متابعينا الاوفياء، هاد ميطو اللي كانت هي المرأة الحديدية، وكانت هي المرأة، وكانت هي الصندوق الأسود، وكانت هي هادي، وكانت هي هادي، فبين ليلة وضحاها سبحان الله صبحت عدوة لهاد الناس هادو اللي ما كيخافوش الله وما كيخافوش، يعني باغيين يدمروا أي واحد بعد منهم، بحال شكل العصابات ديال إيطاليا، عصابات المافيات ديال المخدرات. متابعينا الأوفياء، يعني أن الإنسان تكون معاه تبغي تبعد منه، تشوفه ما صالحلكش تبغي تبعد منه، فخاصو انه يمحيك على الوجود، ما تبقاش الدور باش يتهنى منك، باش يتهنى منك. هذا هو الشغل اللي ولاو كيديروا هاد الناس هادو، هاد ميطو اللي ولاو كيضربوا لها في اعراضها بعض يعني هاد القنوات كاملين ولاو تشوفوا طلعوا لهم كلهم الصور ديال ميطو وكيضربوا في ميطو وفي وليداتها وفي بناتها بدون وجه حق. علاش؟ لانها ما بقاتش مع دوك الناس اللي هما تسترزقوا معاهم. هنايا متابعينا الاوفياء، كيف ما قلنا مسبقا اننا حنا ما غاديش نتخلاو على ميطو، اكيد ما غاديش نخليوها يعني تواجه هاد العصابة بوحدتها، فاكيد حنا غادي نوقفوا معاها بكل ما تحمل الكلمة من معنى. ما غاديش نخليو كلاب الشريط يتكرفسوا عليها، لا هي ولا الاسرة ديالها ولا اي واحد قريب ليها. كلنا ميطو متابعينا الاوفياء. هنا كنطالب المتابعين ديالنا ولا الاصدقاء ديالنا اصحاب القنوات انهم يوقفوا مع ميطو وما يتخلاوش عليها في وجه هاد المافيا هادي اللي كدير شغل المافيات ديال الطاليان. متابعينا الاوفياء، اما معايا واما نمحيك، كيف ما وقع الجمال، كيف ما وقع بزاف ديال الناس، كيف ما وقع بزاف ديال الناس. متابعينا الاوفياء، ان une fois انك تقول يمحيوك، كيف ما وقع الجمال، كيف ما وقع الوجدي والزوجة ديالو جميلة، كيف ما وقع المرايا، وكيف ما وقع الجوكر، كيف ما وقع لنا كاملين، لان هاد الناس هادو طغاو وطغاو بزاف. وكنقول لك يوم يا ظالم، لك يوم يا ظالم. فتحيه كبيرة لكم متابعينا الاوفياء، وشكرا لكم جميعا بدون استثناء. like و partage لهذا الفيديو، ونهاية الفيديو الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.